الحروب اسري بالاعالي كل عطلة الدول تسترد هاني كتبت حروف اسمي بالاعالي في العطلة تبدوي تفردها لي اول حرف حط المجد عنا وبثاني حرف نزلت الرسالة وثالث حرف ارضي في وطننا امتد شلوشها بارض البلاد يا شر الذهب دخلك تأنى يا شر الذهب دخلك تأنى ولا تطمع بنحاس العميلالي الذهب من معدن ونحنا انعجنا بعين الجوهري طيب الغالي ولو دقر الصبي بيغصب عنا حرام تفرفك خدود خالي معدن ونحنا انعجنا بعين الجوهر بيض الغالي ولو دهر الصبي بالغصب عنا حرام تفرفك خدود خالي اوحى الكون الخلق اوحى الكون الخلق لنا يستنى وصاري عمر شهور وليالي نحنا قبل منه هون كنا زرعنا الارض وقطفنا الدوالي انا فلت الزمان بلا مصنى لايدي بمدها ولا ابتكاري لويت السيف وكسرت الاسنة وهدمت الكوخ وبنيت العلالي عريس الفن عمره ما تهنى لو ما خط بعروس الدلالي وحتى يرتوي القلب المعنى شبكت جوين حيبي جوعالي وعيش جبران عاطوت المعنى التفت بالطالع وسلم وقال لي خيالك صار اعلى من خيالي شبيني شبيني مطوش بإجليل غار ما بعرف ليش أهل الفن غاروا شبيني مطوش بإجليل غار ما بعرف ليش أهل الفن غاروا إلي عرش الإمارة والخليفي ما تفزع لو شيوش الدهر غار انا النصر المحلق على الفيافي على الايام فشل انتصاره شانح عالشمس في ضل دافي وشانح عامل المريخ جار وحضنت الفن في ريش الخوافي مثل ما بيحضن الوالد صغاره ولما كنت اعطي شعر صافي ما كانوش لبيط الفن طاوروا انا نسر المحلق عالفنافي الان مع الايام فجر انتصاره جانح عالشمس في ضرداتي وجانح عامل المريخ جاره ومر في الفن مثل ما بيخبر الوالد صغاره ولما كنت اعطي شعر صافي ما كانوش لبيط الفنطاوار إزاح الزيت عالمنبر شفافي إزاح الزيت عالمنبر شفافي ورد تشرين بتفتح زراره او نسيم الفجر علمت التشافي ولكن لو ظروف الدهر جاروا بجبل طنين لو دقت التافي رجمت البحر من غبر تحتاري إجا حزيت على منبر شفافي ورد تشرين بالسبح زراره
وحفيف الزهر علمت الله صافي، ولكن لو ظروف الزهر جاروا بجبل طنين لو دقت التافي رسمت بحر من غبر فجار. انا طمطام طالع من غلافي، انا طمطام طالع من غلافي، انكتب عمر النوادر عاش فاروق او كتر ما شرعت بيوم التجافي نجوم الليل والعز من شراوار. طمت الدحر عن ابعد مسافي، اجا عندي وقدم اعتذاره، رجع قدام مسبح اعتراف اعترف لي وصار يحكي لي اصرار. صاروا صار اصحاب العوافي، صار اصحاب العوافي، او اكثر من هموم الدهر صاروا كثار كثروا كثير اصحاب العوافي، اكثر من هموم الدهر صاروا، ولكن لو عددهم صار كافي قليل القادر يرجع الدار. ومثل ما قلت بليل الايضان مضافي بتلفزيون اثنان وشعاره، التحدي مش حكي عند الصحافي، حكي بلا فعل ما ثبت وقاره، اثبتوا يا راس ميزان القوافي وحطوا شاعر عبيل شاعر تنعرف مين ارجح في عيال. الواحد يعرف اصحابه، اجا لعندي مكذب عركابه، ولكن انت ما عندك مودي نثرت لعلمك جوهر الثواب. 13 سنه ضليت حد اسال المنبر بتشهد خشابه، مثل عصفور ربيتك عيدي وعصرت القلب وسقيتك شرابه، وهلأ بعد ما طيرت مدي ودشرت القفص مخلوع بابه، خايف ترجع لعندي انفضي ويا خجل نوح من رجعة غراب. يا فلان الوحي بيعرف اصحابه، اجا لعندي مدبدب عركابه، ولكن انت ما عندك مودي نكرت لعلمك جوهر الزواب. 13 سنه ضليت حد اسال المنبر بتشهد خشابه، مثل عصفور رديتك عيدي وعصرت القلب وسقيتك شرابه، وهلأ بعد ما طيرت مدي ودشرت القفص مفتوح، خايف ترجع لعندي انطق ويا خجلة نوح من رجعة. طلعت قرعتك ونزلت ضبي مثل انسان طالع من ثيابه، او جمعت مدني بليل التحدي شرد صيف عقلك من غرابه، ان شفت حالك بعيد ارجع ود الانس والجن مش حاسب احساب. بدي فيلسوف يكون قد
الله. يبدي فيلسوف يكون قدي علي المنبر بنبو بخطابو، او بدي عسقري يوقع حد عطيته بيتي عطيني شبابو، وبدي ترتج ردي عردي وقصيدة ترجع تشدد شبابه. ولكن بالوقت ذاته ما بدي شاعر يكتب افكار وورقة لها شهرين بأرنة جوابه. وطلب بجوارحي بدال ايدي خاد قلب مراوحي. هذا يما وضوعي يا ارض فرحي ويا سما منديل اخضر لو لحيي. بين التنكل والثبات من صالحي نقيت عزوقي انا وشوي صحي. مجالي بالبلد عكرسه مسرحي وعاتتك صوتي بينسد الوحي. يا يهرب الصياد مني ويستحي نفضت ريشاتي وشبكت جوانحي وحبيت اتنقل على طول الحياه لكون مثل الصخر ثابت مطرحي.